بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Sins are like the highest mountain. My good deeds are very few. They're like a small pebble. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Bestow your forgiveness and mercy upon me. Ya Allah, send your peace and blessings on the final prophet and his family and companions and those who follow him. يا رب العالمين، الله الله صل على طه الأمين، الله الله في كل وقت وحين، الله الله املأ قلبي باليقين، الله الله ثبتني على هذا الدين، الله الله واغفر لي والمسلمين، الله الله ربي جل الله، الله الله ما في قلبي غير الله، الله الله. Ramadan Mubarak!
أجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Assalamu alaikum. First, let me say thank you to the Eid Committee of New Jersey. I think it's important, the three words that are underneath the sign here, where it says, bringing communities together. That's what we... Eid Committee of New Jersey, bringing communities together.